تكون شي لعيبة ولا ما شتيهاش. في هذا الفيديو هذا غنبداو ب compte من ال zéro وخاصنا نوصلوا ل1000 في ال Elo. هذا هو الفيديو الاول من الرحلة ديالنا. جيب لي داك الكاس ديال اتاي ديالك، سير شي واحد like، subscribe، نبداو. غنبداو الاساسيات. اول حاجة غنديرو غير ال center، نحاولوا نفوكسيو غير على la centre. هنا اتاكيت لي ال queen ديالو، غنعاود ناتاكي ليه ال queen ديالو. داكشي قلت لكم في الفيديو الاول، قلت لكم ال queen ما خاصهاش تخرج في البدايه. ها نتوما شفتوا التطبيق ديالها كيفاش طرا. هنا غنحاول اتاكي، عندي واحد ال attaque هنا، عطاني ال bishop ديالو. هاد اللعبة هادي كدير حتى شي لعيبه. هنا غنحاول ندير شي checkmate، غنقلب على checkmate، نحاول نحبس ال king ما يخرجش من هنايا باش ندير ليه checkmate. حنا نشوفوا واش غادي تطبق ولا لا. نشوف عندي هنايا الى جبت ال queen هنايا كلا ليا. donc هنا نحاولوا ندير واحد check check، عندي check هنايا، checkmate. ما كاينش checkmate صراحه. Okay، نديرو check اخرى. صراحة ما عنديش checkmate. غنشوف، يمكن عندي checkmate. Checkmate، checkmate، oui شفتها. عندي check من غيجي هنايا، عندي check. الى جاب ال knight غناكل checkmate. الى جا هنايا غندير check، غيحمي بال knight، checkmate. شو هاي باق check. نشوف، خليه يفكر على خاطره، يفكر على خاطره. شي بصراحة نديرو باق check، غيمشي هنايا checkmate. شو بكل بساطة نديرو ال game الثاني، نحاولو نوصلو ل1000. هنا غنلعب عادي، غنلعب حتى انا بحالو، غنلعب e4، نلعب e4، نلعب e5، نحاول نلعب ال basics كأي واحد جديد، فهمتوني؟ شوفوا هنا ناكل، ندير داكشي بسيط. هياكل، يقدر ياكل هنايا. Let's see، غناكل ليه، عطاني بيدق فابور، فهمتي؟ ديما شوف واش داك البيض، ديك الحاجة اللي معطاك ياك تقدر تاكلها، ماشي تخلعكم، فهمتوني؟ نجي انايا صراحة ندير هكا، ندير هكا، واخا صراحة دركت على ال bishop ديالي، mais هو ما تركش ليا الاختيار شنو ندير، ما عاونيش. هنايا كيدير اللعيبة هكا، نطلع عليه، نحاول ندرك داك ال bishop ديالي، فهمتوني؟ دابا جاب طاطاكا لي عنده، هو مأطاكي بجوج ديال الحوايج وانا محامي غير بوحده، donc انا نحيد غير ياكل ناكل، ما عنديش مشكل. انايا الا كلا ال queen، الا ال queen كلات ال queen ناكل وما عندي حتى شي problème. هنا راه ال knight ديالو مطلوب، ولكن نشوفو شو نحاول نخرج. هنا عنده هاد اللعيبة هادي، so ياكل لي بيدق شو، ولكن انا ما غاديش نتسوق للبيدق، نحاول اتاكي، نحاول ندرك ال king ديالي كما قلنا خاصو يتحمى. نحاول ندير هكا، غيجي يدرك، غندير ليه check اخر شو، نخليه ديما في ندير ليه هادي، ولكن هادي غيولي attaque ليا. الا جبت هنايا غيجيب هنا وغيولي attaquer ليا جوج ديال les pièces في دقه واحدة. Donc في هاد الحالة هادي نجيب ال bishop ديالي نحمية. الا جاب هنا غادي نرجع. هنا عنده هو واحد ال pin، شو نجيب هنايا، ما بغيتش، بغيت نحافظ على ال bishop ديالي. هنا يقدر يجيب هنا، ولكن ناكل ليه. هنا في هاد le cas هادي نحاول ناتاكي ليه هكا، ونحاول نطلع باش ناتاكي ال bishop، حيتاش مبين، حيتاش ال rook ما يقدرش يحرك هذا. Donc غناكل هاد البيدق، ناتاكي ال bishop، فهمتوا ال plan؟ Donc هنا عندي واحد، ندير هاد ال move هادي. ندير شنو ندير؟ ندير هكا باش ناكل ب check اخرى الا ما شافهاش. الا شافها راني رابح. Bishop شحال عندي؟ زائد 4. هو راه ما عنده والو. زائد 4 يعني هو ناقص 4. في هاد الحالة هادي نجيب هذا هنايا، عندي هنايا ياكل البيدق. الا كلا البيدق عندي انايا ن attaquer ليه ال knight. في هاد الحالة هادي ن attaquer ليه ال knight باش نخرج ال rook ديالي. نحاول ديما ن connecter ال rooks ديالي يكونوا مكونيكتين مع بعضياتهم. هنايا نحاول نجيب ال rook الاخرى باش نحيد ليه هاد ال couloir هذا، نمنع عليه منين يدوز. هنا نجي هنايا، ال knight ديالو ما عندو حتى شي بلاصه يجي ليها. شفتو البلايص كامل شادهم ال bishop ديالي. هنا في هاد الحاله هادي غنجي هنايا باش ما نخليش ليه. دابا الا كليت وغيجي هو ياكل غادي نخلي ليه داك ال ligne. الا جاب ال rook ديالو عاوتاني غناكل، حيت انا زايد عليه بجوج ديال les pièces. نشوفو هادشي فين يخرج. نجي نطلب ليه ال knight ديالو حيتاش ما محميش. هنا ناكل البيدق. ناكل البيدق هنايا، ناكل ليه البيدق. نشوفو هادشي فين يخرج. بغيت صراحة نجيب ال bishop ديالي هنايا وناكل ليه هاد نعطاني هذا فابور. نجيب ال bishop، ريزاينا خرج بوحدو. غندير ليه عاوتاني، نديرو game اخرى. شوفوا داكشي غير basics ياك. هنا نحاول ديما انا نتبعه هو شنو غادي يدير، d'accord. ما غنطبق حتى شي opening، نطبق حتى شي لعيبه. نحاول نخرج les pièces ديالي ديما. ال développement هو اهم حاجه في ال chess. نحاول ما ندركش على ال bishops. اخونا ما عرفناش شنو باغي يدير. نجي هنايا نحاول نخرج هنايا، ندير développement بسيطة ونحمي ال king ديالي، ومن وراها صافي ندير ديك الساعة. نحاول نجي هنايا باش نحيد ال protector ديال هذا. نجي هنايا هيا ناكل. هنايا بابارا نجي هنايا نحمي ال knight ديالي باش ما نخسرش البيادق. نشوفو what's going on، what's going on. وهاد اللعيبه هادي زوينه عنده هو دار ليا pin على هادي، ولكن نجيب انا ال bishop ديالي نحيد داك ال pin. نشوفو شنو غادي يوقع. ناكل ال bishop، نشوفو شنو غادي يدير. check هنايا ما عندنا ما دير، غناكل ليه هنا. غنحيد نحيد ليه هاد ال knight هذا، نحيد ليه ال knight ديالو. واخا حنايا ما دايرين حتى شي حاجه، نحيد ليه ال knight ديالو، نجيب ال knight ديالي انايا ن attaquer هاد البيدق هذا. هو فهمتي هو محامي غير بقطعه وحده، انا عندي جوج ديال القطاع ضاربين عليه. ديما انايا نفكر، ديما نقلب على بحال هاد البلانات هادو اللي نحاول كيتسمى overload ديال. هنا دار واحد الخطا لانه غنولي attaquer ليه ال knight، وفي نفس الوقت غادي نحاول ندير ليه شي trap. نجرب هنايا، فهمتي هذيك البيضه، ديك الدفعه ديال البيضق اللي دار ما عندها حتى شي معنى، انه كان عندي انا بيضه غادي ناكل ليه، فهمتوني. هنا غنجيب ال rook ديالي. كي ما عرفتش واش يقدر يحمي البيدق ولا ما يقدرش يحمي البيدق، ولكن هو عنده هاد ال move ديال ال queen باغي يديرها. ما عرفتش واش باغي يديرها وشافها ولا ما شافهاش، حيت حنايا كنلعبوا مع واحد ما باقي ال rating ديالو ما عندوش. نشوفو شو دار هاد التمجنينة. هادي التمجنينة نديرو، نرجع هنايا. وصراحة راه ما داير والو، شو راه ما داير حتى شي حاجة، فهمتي؟ ديما شوف نتايا شنو ال plan. طالب هو هاد ال mat هذا، طالب هنا ياكل checkmate. انا حامي بال king. علاش غنبانيكي ولا غنحمق راسي؟ انا جا قال لي شنو؟ قال لي عطيني ديك ال bishop ديالك اللي حامي check. نقول ليه لا ما بغيتش، لا لا ما بغيتش. انا عندي شو غنحيد ليه سميتو. عندي واحد ال fork، لاحظت ال fork ديالي هنا، ولكن هذا هو اللي حاميها. شو هنا شافها هو يمكن وناكل ليه المعلم. هنا اش غيدير؟ هنا ما كيدير والو، نحيد ليه. شو هنا غندير fork دابا. ها هي شو، ها تشوف بقيت ديما كنقلب عليها من الاول. شوف شفتها من هنا، من هنايا فاش جا هو تما عندي انايا fork، كان حاميها هذا، حيدت هذا، زيد مشى تما كليت داك اللي حاميها، حيدت ال queen من تماك. هنا عاوتاني باغي نجي انا لديك البلاصه، هاد البلاصه هادي اللي درت صبعي. جبت ال rook باش نحمي ديك البلاصه باش ندير check. هناك لا، دابا غندير ليه fork، غنفوركي ليه ال queen مع la dame. شو ديما ال knight خطير الصراحه. هو دابا استسلم راسو. غنديرو نشوفو راه 5 ديال ال games شنو من rating غيعطيونا. normalement هاد اللعب اللي كندير ماشي ديال 2000 ولا شي لعيبه، لعب basic ديال بصح. هنا غنلعبو e4، ديما e4، ندير نفس اللعب اللي درت في الاول. هنا نشوفو شنو غيدير خونا. صافي خونا ناضي، ملي رجع ال queen ديالو ناضي، يعني كي عنده شوية ال basics. هنا باغي يخرج ال bishop ديالي باش ال bishop ديالو ندير ليه واحد check، واخا غيزيد البيدق، mais التزييده ديال ديك البيدق انت ال bishop مزيانه، تزيد ديال ديك البيدق شوية عيانه. انا كندرك على ال knight، كندرك على ال knight باش يخرج. هنايا ندفعو ديما le centre، نديو le centre ديالنا. هنا عندو لاحظ واحد ال clou كيفاش داير مفرقع. نحاول نلعب على هاد ال clou هذا، نحاول نلعب عليه ما صعيب. ندير هنايا، ندير هكا، غنحاول غير une fois يخرج غادي ناكل وندير ليه، نحاول ندير شي attaque مطنطن. هنا نحاول نحبس ليه الدفعة ديال البيدق. اوه واحد اللعبة زوينة، لاحظوا الا كلا حتى الا كلا هنايا غنوريكم شنو غادي ندير ليه. في جميع الاحوال الا كلا كحلة، لا صراحة الا كلا هنايا ما غيكحلهاش، ولكن الا كلا هنايا غيكحلها. غنشوف واش غيشوفها ولا لا. هنا يقدر يدفع، الا دفع غنساكريفي ال knight ديالي. بغيت انا ندير الا كلا، شو قلت لكم في جميع الاحوال غيكحلها. هنا في جميع الاحوال هاتشو شوف غناكل هنا. ما صراحة ما الا كليت هنا ناكل هنايا، لا صراحة ناكل هنايا، ناكل هنايا باش نحيد داك ال attaque. ناكل هنايا، ناكل هنا حيتاش طالب، شو طالب هاد اللعيبة هادي، وفي نفس الوقت غنحمي اوه عندي واحد ال fork هادي مش الشاش صراحة. ناكل هنايا واكل طالب ال queen. خاصو يبقى في هاد la ligne الا بغى يحمي ال knight ديالو. شحال عندي انا زائد؟ انا متعادلين، لانه كلا ليا داك البيدق ديالي وانا رجعته بديك ال bishop sacrifice. ديك ال bishop sacrifice هي اللي حلت لي ال plan هذا، حيت كنت باغي ناكل هذا، mais بان ليا ال bishop هنا واقف، قلت ليه بعيد شيري، ما كاين والو هنايا. نطلب ليه هاد البيدق هذا. d'accord، شوفوا هادشي فين غيوصل. ديما غنحاول غير نكون انايا نجي هنايا في نفس الوقت ندير pressure على جوج ديال اللعيبات. هنا غندير fork شيا. عنده ال knight حامي، عنده ال knight حامي، donc نطلع نحاول. صعيبة، عنده هواية يقدر ياكل هنايا. الصراحة كيدير لعب مزيان خونا، كيلعب مزيان، ولكن انا نخلي ليه pressure، ما يقدرش يدفع. صراحة يقدر يدفع، ولكن المهم دير لي pressure على ال rook ديالو. نشوفو هادشي فين غيوصل. okay، او صراحة كحلتها، كحلتها ديال بصح انايا، ولكن انا كيعجبوني التحديات، كيعجبني نقشب نشوف. انا دفع، جبت هنا عنده هادي، جبت هنا عنده الاخرى. هادي زوينة. عندي هاد ال sacrifice ديال ال knight علاش شوها. انا غادي نجي هنايا نطلب ليه داك ال knight ديالو، انه ال queen ديالي الا vraiment طلعت حتى الفوق. هو الصراحة ما بغاش يخليني نساكريفي، ناكل هاد البيدق فابور. خاص الصراحة غنبقى ليا ال clouage ديال، غيبقى ال pin ديال ال queen. او دار check، ما عندو ما يدير بيه. نشوف ياكل ناكل، شنو غدير؟ What are you going to do؟ شنو غدير دابا؟ ما عندك ما دير، فهمتي؟ Useless attack هنا. او صراحة زوينة هادي، واعرة واعرة الصراحة. هنا طالب ليا إلا جيت هنايا إلا جيت هنا درت واحد اللعيبة هنايا، تسنى عندي واحد ال attack هنايا، ولكن ما غينفعني في والو. عندي 27 ثانية، غير سير الصاد. انا طالب ليا هو ال knight وانا طالب ليه الصراحة الا كلا يقدر ياكل بال queen. شو الا كلا بال queen مشى ليا ال knight ديالي. أو طالب checkmate، نشوف واش غيحسبها ولا لا. دابا هو الا كلا بال queen هنايا غادي يحمي ال rook ديالو. هنا شي كحلة كعلة. هنا غندير ليه هنا check، خاص يجي هنايا. عندي شنو عندي؟ طبعا ما عندي والو، عندي والو. نطلب ليه شنو غندير انا هنا؟ عندي والو، نطلب ليه. لا، نجي هنايا ونحاول ندير، خاطر تكون شي لعيبه ولا مشاش. Checkmate، checkmate تاني. مشينا في الكوزينه. Chess راه احمق، ما رديتيش البال. Double bluff، تلعب مع شي واحد اللي هو اقل منك في ال niveau، ما كتكونش انت داير vraiment، ما كتكونش داير مخدم العقل ديالك كامل وكترونها كترونها كترون. عطاني queen، عطاني queen. ديما نحاول دابا نبادل. دابا كاينه بادل، دابا بادل ليا مع بادل بادل. خونا ما فهم والو شنو كيقول شي لعيب، ما كيقول والو. صافي resign. هنا كملت خمسة ال games. نشوفو ال rating ديالنا شحال عطانا، 691. Let's go.